الله يسعد هالمساء. طلع مين؟ سهلا. شو؟ شرفتوا ونورتوا منجا. شو هذا لابس؟ شو بتسوي هون انت؟ انا بشتغل جرسون هون. شو جرسون هون؟ صحيح. لا خيي، بديش اياه هذا الجرسون، انا بديش اطلب شيء شيء. جيب لي صاحب المحل مين هو؟ على كيفك، الصراحة في كل المحل ما فيش جرسون غيري، وانا اصلا المحل هو بيقرر مين الجرسون. انا بديش اطلب، واذا كمان كلمة بتحكيها بسحب حالي وبروح من هون، بطلع من بديش اطلب منك. بروح. انا انت بتعرف انه انا على وجه جيزه، فالاورج والمكسيكان هم مش موفين. ايش يعني؟ كمان ساعة يا بسحب محرمي خلينا نبكي معاه. لا ما والله حزنتنا. انوح عشان انت بدك تتجوز، انا اقعد انوح على بالك؟ شو بدك مني؟ بدي توصي. هو ما بده اياك جرسون. بديش اطلب منك. ما فيش غير بالمحل، انا ما فيش غير بالمحل، بدي اجيب لك يعني ما فيش غير. بدك توصي يعني من عندي، يعني بدك توصي ايش تشرب؟ بدك توصي بكاش؟ بديش اوصي. بالله على اساس الطاولة. ايه؟ على اساس ايه؟ بدي اروح. بدي اروح على اساس الطاولة هاي رح تفتح لي فرع في منك، بديش اوصي. بالله، والطاوله تبعتك رح 200 شيكل، اذا بدك 200 شيكل بعطيك اياها. جيب لي صاحب المطعم، بديش اطلب منك.